ديب، خلي يا ديب، خلي يا ديب. والله يا عم فيش نفس يا عمي، فيش عنده نبض يا عم، معقول مات؟ قوم يا خالي يا ديب. وينك يا بتول؟ تلبقلكش النوم يا خالي، قوم قوم يا حبيبي قوم. يبعت لك مرض يا حموده، ولا بتضلك تدق لي يا مشحر بس شوفني بالنوفوتيل. الو شوفي يا حموده. ايه بتول، الله يوفقك، سكري النوفوتيل بسرعة وروحي انت لعند ابو بتريك جارنا، اشحطي ابنه بتريك وتعال عند بيت خالي اديب بسرعة يلا. يا مشحرة يا بتول، ولا ليش بدي اجيب بتريك لعند خالي اديب؟ شوفي ليه يا بتول؟ بعرفش يعني خالي اديب يعني يا مات يا عم بيموت يا مش عارف شو عم بيصير له انا. يلا تعي بسرعة. يا مشحرة يا بتول، عجل عم تحكي يا حموده، انا جاية انا جاية. ايه لكن تنسيش بتريك، تنسيش بتريك، يلا. قوم يا خالي قوم، ما بتلبقلك هالنوم يا خالي. يا مشحرة يا بتول، يبعث لك مرض يا حموده، ولا انت قتلته لخالي؟ لا انا ما قتلتوش، انا فت لقيته هيك ملقوح لا من تمه ولا من كمه. يبعث لك مرض يا حموده، ولا ريتك تموت يا حموده، انت اساس البلي اصلا. ولا ها بتريك جبته معي لبتريك، شو بدك ببتريك؟ انه هو اللي بده يعمل التعزيه. ولا هو اللي بده يعمل التعزيه ولا بقوم بقبرك، ولا كيف بده يعمل تعزية هو؟ مالي شو قلت؟ مش هو صور متلية الطرقات ومكتوب تحتها نبض لبنان؟ بلي ما هو بالكتايب مع الشيخ سامي. ايه ما انا شو فكرت انه خالي ما عادش عنده نبض، بلكي بيجي باتريك وبذكره. يبعث لك مرض يا حموده، ولا يا مشحر انت شو ولا انت شو؟ مين قال لك البشر بيتذكروا؟ ولا شو بطاريات سيارات هن؟ بس انا شو بعرفني؟ ليش عم تعيط علي؟ انا بعرف شيء، خلص استاذ شو بدنا نسوي له؟ ولا يا بهيم مين قال لك بذكره؟ ها لازم يقوم يعضوا برقبته مثل افلام الزومبي، هيك بصير خالي اديب مثله نبض. والله برافو عليك يا بتول، ذكية انت. ها قوم قوم يا بتريك، قوم يرضى عليك، قوم قوم اعتبره مثل خالك هو يعني كمان. ها عضه عضه صغيرة برقبته. ولا حموده كل مرة بتشوفني نايم بدك تيجي تحركش فيي ولا لعابرك، وهيدا صديقك اللي عضني انا بدي عضه. شرفك يا بتول، ليك طلع طلع مش طالع مثل الصور اللي محطوطين على الطرقات. بلي يا حمودي بلي، بس وينك؟ اسا خالي اديب هو قومي، وهلا بتريك لما عضه خالي اديب صار كمان قومي مثله. يلا بأثرش يعني فت كتائب طلع قومي ولا مشكل؟ فيش مشكل، بس خسر الشيخ سامي صوت بعد. بسيطة بسيطة. يبعث لك مرض يا حمودي، انت بدك تضلك تحر يا حمودي. حمودي باي يا بتول باي، انا بدي اصير قومي. تعال هون خالي يا خالي اديب، ليك اذا فيك تاكله كله لحموده بتريحني منه، يبعث له مرض زلطه وخلصني منه لحموده، يبعث لك مرض يا حموده.